كثركم المجادة ما تخلصون؟ نروح يلا. اشتظن خيرك يظل وفلوسك تدوم، اش ما زادت فلوسك لله ترجع. قصتك يابسة اش ما نقطت ماي، وبقصة الفقير الخير يلمع. الله انطاك غير الذلة شنطيت، من مال الله قلك والله يسمع. شنه الغاثك ليش الفقر عيب؟ قطعوا لك صلاتك وانت تركع، خذوا لقمة جهالك، دفعوا الباب، شفت باب بيتك عضوه يزرع، تتلف جفوفك ضايج منين، طالب خبزة منك حتى يشبع. حقك حقك مو علي، مو علي حتى اعتب عليك. حقك حقك مو علي، مو علي حتى اعتب عليك. حقك مو علي، مو علي حتى اعتب عليك. لأن كان بخبزته يجاسم الناس، لذلك الله شافه يوزع طحين، قال له ابشر خلق له جفوف عباس. مهيوب الشجر وبوقفته يعيش، من يطيح يعرف ذلة الفاس. لا تكبر لا تكبر ترى الله يعاقب الدود، إذا مو بالقبر ينبش لك الراس. إذا متنا سوا وشفنا علي هناك، أردان بقصتي أكبر علامة، نفس قبورنا ويقران أبو حسين للفقرة علي يبطل سلامة. علي يشم الفقير منين ما كان، ويشقق عباته على اليتامى. من يبرد فقير يملخ غطاه ويلمه مثل عش الحمامة. الفرق بينك وبيني بس الهدوم، وانا هدوم علي بيوم القيامة، انا هدوم علي بيوم القيامة.